السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا تتمه الحصص اللي شفنا بالنسبه كونطابيليتي جينيرال ديال اس 2. عندنا لا بارتي اللي خدامين فيها لاكيزيسيون ديال لي تيتر. لي تيتر دابا عندنا ثلاثه ديال الانواع، عندنا لي تي بي وعندنا لي زاكسيون اللي ديجا شفناهم، ودابا غادي نشوفوا لي تي في بي، لي تيتر اي فالور دو بلاسمون، لي تي في بي. نمشي لواحد الاشاره اللي ما كنتش واقيلا المهم باش ما كنتش هضرت عليها في ديك الحصص اللي فاتوا، هو ان بالنسبه لي تي في بي تيكون الهضره فيهم ولا الخدمه عليهم في الكور تاع، يعني تيخصونا الكور تاع اموان دان. بالنسبه للاخرين بالنسبه لي تي بي لي زاكسيون تيكونوا خاصيننا لا لونغ تاع صافي. يعني انا اللي نكون خدام في ليكزيرسيس ارد البال الا قالوا لي اللي تيخص لينا هو واحد المده ديال موان دان نو، دونك تنعرفها ديريكتومون تيهضروا لي على لي تي في بي. الا قالوا لي بلوس دان بلا ما يذكروا لي اللي تيخصني هما، راه بان اما تيهضروا لنا على لي تيتر اما تيهضروا لنا على لي تي بي ولا لي زاكسيون صافي. هذه اشاره مهمه. دابا ان شاء الله غادي نكملوا نشوفوا واحد الديفينيسيون اللي بسيطه. كما قلنا ان لي تي بي عندهم دي نوسيون، يعني انني مثلا نلقى ليكزيرسيس لا لقيت دوزان بيت استراتيجيك ولا هادي تنعرف بانني تيهضروا على لي تي بي. بالنسبه لي زاكسيون الا كانوا تيهضروا لنا بحال هكا قالوا لنا المهم بور كونسيرفي ديورابلومون ولا شي حاجه، المهم دي نوسيون اللي تيخصوا لنا كلشي. دابا حتى بالنسبه لي تي بي فيها واحد النوسيون قلنا عندنا الاولى هي اكوبتان يعني موان دان نو هنايا، ولا من الديفينيسيون غادي نجبدوها سو سون دي زاكسيون اكيز دون ان بوت سبيكولاتيف، يعني ان الشركه هاد لي زاكسيون تخدم بهم ولا تشريهم علاش باش دير بهم المضاربه، داكشي ديال المضاربه صافي. يعني ملي نلقى دون ان بوت دو سبيكولاتيف نعرف بلا تيهضروا لنا على لي تي في صافي. واضحه الهضره. ندوزو دابا ان شاء الله الا عطاونا اننا نديرو لهم انغيسترومون ديال هاد لي تي في بي. كيفاش نديرو لهم؟ المهم باش نهضر اون جينيرال، هذا الموديول جينيرال ديال موديول جينيرال دو تي في بي. هذا موديول جينيرال ديال لي تي في بي، يعني لي تي في بي كي تنديرو اننا نديرو لهم انغيسترومون ديالهم في الطابع مزيان. هنايا كاين واحد شويه ديال الاختلاف ولكن ماشي التفرقه هنايا باش نفرقوا بين الاخرين. عندنا هنايا كوم ديال اكسيون بارتي ليبيري، اكسيون بارتي ليبيري، وعندنا اكسيون بارتي نون ليبيري. حنا ديجا فهمنا ان كيفاش ليبيري وكيفاش نون ليبيري، عندنا بارتي صيفطناها وشي حاجه ديت علينا مازال ما صيفطناش هي بارتي نون ليبيري. دونك نبداو بالاول اكسيون بارتي ليبيري. الكوم تيكون عندنا هو نومبر ديال لي تيتر نضربوه في البري داشا صافي. نومبر دو تيتر نضربوه في البري داشا، يعني هادشي غادي يجي بلا نديرو ليكزارسيس شي حاجه غتوضح لنا الامور. عندنا اكسيون بارتي نون ليبيري، يعني لا بارتي اللي مازال هنا نون ليبيري، هنا نون ليبيري يعني البارتي اللي مازال ما صيفطناهاش ولا مازال ما خلصناهاش. هو النومبر ديال لي تيتر نضربها بلا فالور نومينال نضربها في البورسونتاج ديال البارتي نون ليبيري صافي. يعني البارتي نون ليبيري تمشي مع البورسونتاج هذا. وعندنا سيرفيس بونكار هي لا كوميسيون بونكار، وعندنا لا تيفيا ايطا تيفيا ريكوبيرا تيفيا. هادو في الديبي. دابا ندوزو للكريدي. شنو تيكون عندنا هنا واحد القضيه واحد هادي شفناها في الدرس، هادي راه كامله تتمشي عليهم بالنسبه لهاد الديت هذا. دابا كنا بالنسبه لي زاكسيون اللي تنهضروا على لونغ تيرم لي زاكسيون ولي تي بي ما مفرقيناش اكسيون بارتي ليبيري و نون ليبيري، كانوا في كونط واحد تيتجمعوا لنا بجوج، ولكن في لي تي في بي تيتقسموا كل واحد بوحدو. دونك هنايا غتشوفوا واحد الاشاره لاننا تكون تتسهل علينا الماموريه. كيفاش؟ عندنا بما ان عندنا قلنا لا كانت عندنا بارتي نون ليبيري لا كانت دونك غيكون عندنا واحد الحاجه اللي هو دي، هذا اسم الاخرين كان عندنا الدي، كل واحد عندنا الدي ديالو شنو سميناه. هذا دي سور اكيزيسيون دو تي في بي، دي سور اكيزيسيون دي تي في بي. دونك هو هاد البارتي نون ليبيري تيكون تقريبا المونطون ديالها هادي ضروري خصو يساوي لنا هادي، هي البارتي اللي ما خرجناش ولا ما صيفطناش صافي. دونك نفس الشكل هو النومبر ديال لي تيتر، لا هنايا نومبر ديال لي تيتر بما ان بارتي نون ليبيري النومبر ديال لي تيتر نضربها بلا في ان نضربها بورسونتاج بارتي ليبيري لا ميم. هنايا نومبر ديال لي تيتر نضربها في لا في ان ا نضربها شنو في بورسونتاج بارتي نون ليبيري صافي. هذا هو دي سور اكيزيسيون ديال لي تي في واضح. وهنا لا بونك هي لو ريست. دونك بما ان قلنا اوبليجي شنو لاكتيف تيساوي لنا الباسيف ولا الديبي تيساوي لنا الكريدي، دونك هاد البورسونتاج دو مونطو كامل الا جمعتو شنو غادي ندير؟ نقسم من هذا ياك
شنو يدير؟ يعطينا لا بونك ديما داك المقارنه ديفيرونس اونتر هذا وهذا تتكون عندنا هو لو صافي. دابا باش هادشي باش نضبطوه باش يسهل علينا ان شاء الله ندوزو ليكزيرسيس نشوفوا هاد ليكزيرسيس باش ان هادشي يسهل علينا صافي. فوالا كيما قلنا ليكزيرسيس ديال هاد لابليكاسيون ديال لي تيتر باش نفهموا ليكزومبل اللي عندنا لونتربريز ا اشتي 2000 اكسيون ا كور تيرم. نقولوا على هاد لو تيرم هذا ا كور تيرم قلنا دونك باش غمض العين من نلقى ا كور تيرم هنا تيهضروا على تي في بي بور ان بري دو 200 درهم، يعني شرات لي شاك اكسيون 200 درهم، كل واحد 200 درهم. لا فالور نومينال 100 درهم، ليبيري دو لا مواتي واحد على جوج، ليبيري دو واحد على جوج، يعني لا بارتي ليبيري واحد على جوج، دونك نون ليبيري هي شحال تكون واحد على جوج صافي. لا كوميسيون بونكار عندنا 1000 درهم 1000 درهم و التي في عندنا 10% صافي. واضح مزيان. دابا ندوزو ليكزيرسيس ديالنا ديريكتوم باش نتفاهمو ديك الساعه على هذا سهل علينا الفهم، التطبيق تيجي ساهل. دونك هنا شنو عندنا باش نتفاهمو عندنا اكسيون بارتي ليبيري، هادي باش ندير لابريفياسيون باش تجي ساهل. اكسيون بارتي ليبيري شنو هي؟ قلنا نومبر داكسيون نضربوها في البري داشا، نومبر داكسيون اللي هو 2000 نضربوها في البري داشا اللي هو حاشريناهم ب 200، دونك 2000 في 200 نكتبوها في الدي بي 400000، نحسبو المونطو ديك الساعه الحساب ماشي مهم. اكسيون بارتي نون ليبيري شنو هو؟ قلنا نومبر ديال نومبر ديال لي تيتر فاش نضربوها بلا فينا عندنا هنايا 100 درهم، ها هي نضربوها في البارتي نون ليبيري. قلنا ليبيري واحد على جوج شحال تبقى لنا؟ صيفطنا النص غيبقى لنا النص اللي هو واحد على جوج صافي. نضربوها في واحد على جوج مزيان. سيرفيس بونكار شحال عندنا؟ كوميسيون بونكار هي 1000، نديرو 1000 هنايا و لا تي في هي 10%، دونك هي 1000 ضربوها 10% تعطينا 100 صافي. واضحه مزيان. هادو تنظنوا واقيلا واحد هادو في الدي بي نكتبوها في لابارتي ديال الدي بي. دابا نجيبو الكريدي شنو فيه؟ عندنا لا بونك غتكون عندنا بونك وعندنا دي سور اكيزيسيون ديال لي تي في بي، دي سور اكيزيسيون ديال لي تي في بي. قلنا بالنسبه للديت كي تنديرو نحسبوه هو قلنا باش نجيو هنا باش تجينا نومبر ديال لي تيتر، نومبر ديال لي زاكسيون ولا لي تيتر ديال الاكسيون ياك مالو فين مضروب. قلنا شنو هو تيساوي لنا البارتي نون ليبيري، دونك نومبر ديال لي زاكسيون اللي هو 2000 نديرها هنايا 2000 ياك نضربها فشنو؟ لا فين اي اللي هي 100 نكتب 100 نضربها بورسونتاج بارتي نون ليبيري اللي هي واحد على جوج. اوبليجي هذا بارتي نون ليبيري يكون تيساوي لنا الدي، راه منطقيا واحد الحاجه ما خلطتش، يعني ما يمكنش انا نزيد في هذا ولا هذه ما خلطتش، دونك راه يكونوا تيتساووا ضروري اوبليجي. دونك شنو عندنا 100000 الا حسبنا نلقاو 100000 بزاف عليهم خصهم يكونوا تيتساووا. دونك شنو قلنا اللعيبه باش نلقاو لا بونك لو ريست غنجمعوا الطوطال ديالو هو ديال 400000 زائد 100000 زائد 1000 ناقص شنو الديت اللي هو 100000 غنلقاو 400000 و100 واحد و100000 و100 صافي 400000 وواحد و100. دونك غنقبض هاد البورسونتاج كامل ناقص الديت ياخذ ليا لا بونك لو ريست، وخصو اوبليجي يكون الكريدي تساوي لنا الدين صافي. واضحه ياك؟ وتنظن وقيلا الامور راه واضحه الحمد لله. نتمنى والله ان هادشي يكون بلاتي يكون هادشي ان شاء الله ميسر الامور تكون واضحه. هذا هو الاساس، هو انني ما بغيتش نكثر بزاف ديال الهضره وهذه. المهم هو كيدير ها هو ليكزيرسيس ها لابليكاسيون. اذا كنت عارف لي الكونت كاملين وعارف كيفاش ندير نخدم بهم ليكزيرسيس راه تيكون ساهل عندي ياك. واضحه الامور تيكون عندي ليكزيرسيس ساهل. دابا دونك شنو بغيت نقول هو ان ان شاء الله راه سالينا لاكيزيسيون ديال لي تيتر. الشق الاول سالينا. دونك عندنا لا سيسيون قلنا لاكيزيسيون شنو شفنا فيها؟ عندنا 3 تيب. دابا راه ولينا خصنا نكونوا متخصصين. عندنا 3 انواع ديال لي تيتر، عندنا لي تي بي ولي زاكسيون هادو ا لونغ تيرم ياك. وشنو عندنا؟ عندنا ا كور تيرم، عندنا شنو لي تي في بي صافي هما ا كور تيرم صافي 3 لي موديل. دونك شريناهم هادو، شرينا هاد لي تي بي. واحد النهار نبغي انني نبيعهم، دونك راه نعرف شنو غادي ندير، اما غنبيع لي تي بي ولا هادو ولا صافي 3 ديال لي موديل. ونتمنى من الله ان هادشي يكون ميسر وخفيف شويه ظريف ويكون انه يكون مفهوم. والله يسير الله يتقبل الله يسر الامور. نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه ونبداو ديريكتومون في السيسيون ديال لي تيتر.